بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد المعبود. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الواجد الماجد الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حميد تعاليت يا حكيم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مجيد تعاليت يا ملك أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا متكبر تعاليت يا خالق أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا باري تعاليت يا مصور أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا تواب تعاليت يا وهاب أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حق تعاليت يا مبين
أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا رؤوف تعاليت يا رحيم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا طاهر تعاليت يا مطهر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا مجمل تعاليت يا مفضل أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا مظهر تعاليت يا منعم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا ديان تعاليت يا سلطان أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حنان تعاليت يا منان أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا أحد تعاليت يا صمد أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا عدل تعاليت يا حكم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا فرد تعاليت يا قدوس أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا طالب تعاليت يا مطلوب أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حبيب تعاليت يا محبوب أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا طيب تعاليت يا فتاح أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا طبيب تعاليت يا فتاح أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا غفار تعاليت يا ستار أجرنا من النار بعفوك يا رحمن اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم استر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم
اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المصور الحكيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت السميع البصير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت البصير الصادق. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الجبار المتكبر. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت المبدئ المعيد. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد المعبود. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت الواجد الماجد الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حميد تعاليت يا حكيم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مجيد تعاليت يا ملك أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا متكبر تعاليت يا خالق أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار
النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا باري تعاليت يا مصور أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا تواب تعاليت يا وهاب أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حق تعاليت يا مبين أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا رؤوف تعاليت يا رحيم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا طاهر تعاليت يا مطهر أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا مجمل تعاليت يا مفضل أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا مظهر تعاليت يا منعم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا ديان تعاليت يا سلطان أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حنان تعاليت يا منان أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا أحد تعاليت يا صمد أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا عدل تعاليت يا حكم أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا فرد تعاليت يا قدوس أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا طالب تعاليت يا مطلوب أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا حبيب تعاليت يا محبوب أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا طيب تعاليت يا فتاح أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا طبيب تعاليت يا فتاح أجرنا من النار بعفوك يا رحمن سبحانك يا غفار تعاليت يا ستار أجرنا من النار بعفوك يا رحمن اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.